السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم معايا فيديو جديد من فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم غرزة جديدة سهلة وبسيطة لكن جميلة، وأتمنى يا رب إن هي تنول أعجابكم. فضلا ليس أمرا، ما تنسوش إذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب. نقدر نشتغل ايه بغرزتنا النهاردة؟ كل حاجة تتخيليها تقدري تعملي منها مفارش زي مفرش سرير او بطانية بيبي او كيس للبيبي، ونقدر نشغل منها كمان ملابس زي بلوفر، بلوزة، طاقية، شنطة، جوانتي، اي حاجة احنا حابينها من غرزتنا النهاردة. بنستخدم فيها اكتر من لون او خيوط شنجاه ملونة او لون واحد، هي بتكون في اي حالة من الحالات جميلة جدا. هستخدم معاكم خيط صوف متوسط سمك زي ما احنا شايفين ده سمكه، مع إبرة رقم 3.5 مليمتر. عدد سلاسل البداية الخاص بغرزتنا النهاردة هي مضاعفات رقم 3، وبعد ما بضاعف رقم 3 أكتر من مرة بزود سلسلتين. بسم الله الرحمن الرحيم. هسيب مسافة من الخيط ولف الخيط حلقة على الهواء، بدخل داخل الحلقة ألف الخيط وأخرج منها. بسم الله. طرف الخيط بشده بقى في عقدة البداية. في البداية عشان ابتدي أكون مجموعة سلاسل بيكون عندي على الإبرة حلقة، بلف خيط وأخرج منها. بسم الله. 1 2 3. هرجع تاني 1 2 3، 1 2 3 لغاية ما بوصل لعدد مناسب اشتغل عليه او على اساس المقاس اللي انت بتشتغليه للقطعة بتاعتك. معايا 24 غرزة سلسلة، وطبعا عدد يقبل الاسم على 3، وفي النهاية بزود 1 2. هسيب منهم سلسلة وهروح للسلسلة رقم 2. معايا على الإبرة حلقة، بسيب سلسلة وبروح أشتغل في السلسلة التانية، بدخل في الحلقة الخلفية، أسحب الخيط وأخرج. معايا كده على الحلقة حلقتين، بلف الخيط وبخرج منهم، كده بكون اشتغلت غرزة حشو. تاني بكرر. معايا على الإبرة حلقة، بدخل في الحلقة الخلفية للغرزة اللي بعدها، أسحب الخيط وأخرج. معاكي حلقتين، بلف الخيط وأخرج منهم، والسطر كله الأول بيكون كله عبارة عن غرز حشو. غرزتنا بتكون تكرار لسطرين، الاول والتاني. دايما علشان توصلي لنهاية شغلك بتكرري السطر الاول، ومرة تكرري السطر رقم 2 لغاية ما بوصل لنهاية السطر. بكمل بغرز حشو وارجع لكم نكمل مع بعض. في نهاية السطر زي ما احنا شايفين بدخل اشتغل اخر غرزة، ادخل اسحب الخيط واخرج. مش هسحب بقى بنفس اللون، لو بكمل بنفس اللون هسحب بنفس اللون، لكن لو بضيف لون جديد ابتدي اجيب اللون الجديد، الف حلقة على الهواء واقفل عقدة بداية بالشكل دوت. هسحب الحلقة الجديدة من تحت الحلقتين اللي عندي على الإبرة، هرتفع 1 2 3 وبعتبرهم غرزة عمود بلفة واحد. هلف شغلي الناحية دي وبجيب معايا طرف الخيط اللي احنا طبعا خيط الأخضر البداية، وبعتبر ان انا فوق الفراغ الأول خلاص اشتغلت الثلاث سلاسل. هبتدي تاني فوق الفراغ الأول، هلف الخيط على الإبرة وبدخل في نفس الفراغ، أسحب الخيط وأخرج وأسحب لفوق. كمان مرة بلف الخيط، بس المرة دي هدخل في الفراغ رقم 2، هسحب الخيط وهخرج واسحب لفوق. تالت مرة بلف الخيط وادخل في الغرزة رقم 3، اسحب الخيط واخرج واسحب لفوق. معايا على الابرة 1 2 3 4 5 6 7. هلف الخيط واخرج منهم كلهم، وهقفل بس من فوق بسلسلة. تاني برجع اكرر، هلف الخيط على الابرة، اخر فراغ اشتغلت فيه هو ببتدي اشتغل فيه اول عمود من التلاتة، او هو مش عمود بلفة يا بنات، هي اول لفة من التلات لفات. هدخل اسحب الخيط واخرج واسحب لفوق. تاني مرة بلف الخيط، بدخل في الفراغ اللي بعدها، اسحب الخيط واخرج واسحب لفوق. تالت مرة في الفراغ اللي بعده الف الخيط وادخل، اسحب الخيط واخرج والف لفوق كده بالشكل ده. معايا على الابرة 1 2 3 4 5 6 7، بلف الخيط واخرج منهم كلهم مع بعض واقفل بسلسلة. تاني برجع اكرر، هلف الخيط اخر فراغ اشتغلته بدخل اشتغل فيه تاني، اسحب الخيط واخرج لفة كأني بشتغل غرزة باف يا بنات. تمام. تاني لفة الف الخيط وادخل في الغرزة اللي بعدها، اسحب الخيط واخرج. تالت لفة الف الخيط وادخل في الغرزة اللي بعدها، اسحب الخيط واخرج. معايا 7 حلقات على الابرة، بلف الخيط واخرج من ال7 حلقات واقفل بسلسلة، وبكرر دوت لغاية ما اوصل لنهاية السطر. في نهاية السطر بشتغل غرزة عمود بلفة واحدة. في نهاية السطر زي ما احنا شايفين اخر واحدة بشتغل 1 2 في اخر غرزة تالت مرة. 7 حلقات على الابرة، بلف الخيط واخرج منهم مع بعض واخد سلسلة، وفي نفس الفراغ هلف الخيط وهدخل الفراغ الاخير هو اسحب الخيط واخرج. معايا على الابرة 3 حلقات، بلف الخيط واخرج من حلقتين، اتبقوا 2. هسيب بقى اللون الاصفر وابتدي اجيب اللون الجديد عشان ابتدي اشتغل. هقفل عقدة بداية واسحب الحلقة الجديدة من تحت الحلقتين الموجودين عندي على الابرة. هرتفع سلسلة فوق غرزة
عمود الاولى دي بدخل واشتغل غرزة حشو، وهتقابلني هنا الغرزة الاخيرة بشغل فيها غرزة حشو، وكل فراغ يقابلني هنا بقى هتقابلني سلسلة اللي احنا كنا قافلين بيها. بصوا يا بنات، هيقابلني هنا عندي حرف الفي لكل غرزة اشتغلتها، سواء السلسلة اللي قفلت بيها او الغرزة نفسها اللي هي الباف اللي احنا عملناها مكونة من 3 لفات. هبتدي ادخل بقى تحت كل فراغ يقابلني واشتغل غرزة حشو واحدة. كاني بكرر السطر الاول بس على الغرز، مرة بشتغل فوق السلسلة غرزة وفوق الغرزة نفسها غرزة حشو لغاية ما بوصل لنهاية السطر. برجع تاني يكون معايا نفس العدد اللي ابتديت فيه في بداية السطر الاول. وفي نهاية السطر في اخر سلسلة ارتفاع بدخل فيها وبشتغل غرزة حشو، وابتدي تاني ارجع بقى ايه، هسيب اللون ده البطيخي وابتدي اسحب تاني اللون الاحمر اللي موجود عندي ايه يا بنات زي ما احنا شايفين. هرتفع 1 2 3 سلسلة والف شغلي الناحية التانية وبعتبرهم عمود بلفة واحد، وفي نهاية السطر بيكون زيه فيه عمود بلفة في اخر فراغ. اخر فراغ في النهاية خالص بيكون عندي فيه شغل مرتين زي ما احنا اشتغلنا ايه بقى نهاية اللون الاخضر ده. هبتدي تاني اكرر السطر رقم 2، الف الخيط على الابرة، بدخل تاني في اول فراغ هسحب الخيط واخرج واسحب لفوق، تاني مرة بلف الخيط وادخل في الغرزة اللي بعدها اسحب الخيط واخرج، تالت مرة الف الخيط وادخل في الغرزة اللي بعدها اسحب الخيط واخرج. معايا على الابرة 7 حلقات بلف الخيط وبخرج من ال7 مع بعض، اقفل بسلسلة وبكرر الف الخيط هدخل في اخر فراغ اشتغلته واسحب الخيط واخرج، هلف الخيط هدخل في الغرزة اللي بعده اسحب الخيط واخرج، هلف الخيط تالت مرة ادخل في الغرزة اللي بعدها اسحب الخيط واخرج. 7 حلقات على الابرة بلف خيط واخرج منهم واقفل بسلسلة لغاية ما بوصل لنهاية السطر. ببتدي اكرر وفي النهاية بشتغل غرزة عمود بلفة واحد. وفي نهاية السطر بيكون عندي فيه فراغين، بدخل في الفراغ الاخير اللي اشتغلت فيه 1، والفراغ اللي بعده 2، والفراغ الاخير 3. 7 حلقات على الابرة بلف خيط واخرج منهم كلهم واقفل بسلسلة، وفي نفس الفراغ الاخير اشغل غرزة عمود بلفة واحد، اسحب من حلقتين واسيب بقى الخيط الاصفر وابتدي اسحب اللون الجديد. برتفع سلسلة وبلف شغل الناحية التانية. بصوا قبل ما نلف هلاقي عندي حرف الفي كله لكل الغرز، تحت كل حرف في بما فيهم الحرف الاول الغرزة الاولى ابتدي اشتغل غرزة حشو واحدة اهو زي ما احنا شايفين. كل حرف في بشتغل فوقيه غرزة حشو واحدة لغاية ما بوصل لنهاية السطر بلاقي معايا نفس العدد بتاع السطر الاول لغرز الحشو. وزي ما احنا شايفين هتبتدي الالوان طبعا تتبدل معايا زي ما احنا شايفينها. السطر الاول هنا كان الحشو كان باللون الاصفر، وبعد كده الحشو اللي بعده كان باللون البطيخي، وبعد كده الحشو بقى باللون الاخضر، وهكذا. هتبصوا تلاقوا هنا عندي لون اخضر اصفر. المره الجايه هيكون عندي هسحب البطيخي وابتدي اشتغل الشكل اللي هي طبعا شكل غرزتنا زي ما احنا شايفين. شكل غرزتنا بيكون من الجهتين بشكل واحد بالجمال والروعة اللي احنا شايفينها دي كانت غرزتي النهاردة او فكرتي النهاردة. اتمنى تكون سهلة وبسيطة عليكم وكمان تنول اعجابكم. انتوا بتفضلوا تكرروا السطر الاول والتاني لغاية ما توصلوا لنهاية شغلكم. ما تنسوش فضل ليس امرا اذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب، واستنوني فيديو جديد من وما تنسوش كمان تفعلوا زرار الجرس يوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.